خبرني، مين علمك ترقص هيك؟ أنا طلعت بالتلفزيون وطلعت على اليوتيوب وتعلمت. طيب، اعطيني هيدي بس ما تنزعلك صوتك انت وعم تحكي، او خليها على جنب. يلا خبرني، تعلمت من التلفزيون؟ ايه؟ من اليوتيوب. شو قلت؟ ومن اليوتيوب. يوتيوب. يوتيوب؟ ايه، بس انت بتعرف انه انت هلا على اليوتيوب؟ ايه. حضرت حالك؟ أه؟ شاهدت حالك على اليوتيوب؟ ايه. ايه، وشو لقيت؟ أه؟ شو لقيت؟ حلو؟ ايه. مبسوط؟ كثير عالم عم تحضرها؟ أه؟ كثير عالم عم تحضرها؟ ايه. بتعرف ترقص اكثر ولا تغني؟ لا، أغني. تغني. هلا بعد شو حتغني لنا؟ من وين جاي انت يا حسونه؟ بغداد. بغداد؟ حلوة بغداد؟ مم. خبرني قد ايه حلوة؟ شو فيها؟ بيها كل شيء وكل. وهلا خبرتني قبل انه فيها اشياء كثير حلوة، خبرني شو فيها بغداد؟ كل شيء. مثلا كيف يعني شو؟ أنا أصلا ما جاي هنا. انت شو؟ بس هالمرة جاي هنا لبنان، لا أمريكا لا تركيا ولا هاي. كلهم هون ما رحت عليهم؟ كلهم جاي. كلهم ما جايين، ما جاي عليهم هون؟ لا. شو لقيت؟ بيروت حلوة؟ لبنان حلو؟ ليه ما حبيته؟ متونس. ليه ما حبيته؟ أرجع ببلدي، أرجع ببلدي أفرح والله. ترجع بلدك أحلى؟ إيه. امتين راجع؟ ما أتعلم على بيروت وتركيا وهاي، ما أتعلم، بس العراق اتعلمت. بس العراق؟ إيه. وين بيتك بالعراق؟ بغداد الجديدة. بغداد الجديدة. بغداد الجديدة؟ حد شو؟ شو في حده بيتك؟ يعني طولة تريدين؟ ايه، وانه اذا بدي اروح لعندك انا هلا، ما انت جيت على بيروت على لبنان، انا بكره بدي اروح على بغداد، بدي اروح لعند حسوني على البيت، وين البيت؟ يم عمارة جبار حمزة. إيه. كبيرة العمارة ولا صغيرة؟ كبيرة، بها تلب، بها كوما شقق. 8 شقق؟ إيه. طيب، خبرتني انه عندك اخوة. مين؟ حمودي. وسراء كرار. وكرار؟ ايه، امك ام شو؟ امك شو اسمها؟ كرار. ام كرار. لانه كرار الكبير. ايه. انت مع مين؟ لا، الحمودي كبير، كان بالكلية وبطل، هسه يشتغل حلاق بزيونة. كان بالكلية وبطل؟ ايه، هسه يشتغل حلاق بزيونة يم العماير. هو قص لك شعراتك؟ لا. مين قص لك شعراتك؟ صديق ابوي. صديق بيا؟ ايه. شو اسمه؟ تريدين اسم ابوي؟ ايه. ابو كرار. ابو كرار، مزبوط. طيب، تروح على المدرسة؟ ابقى يم امي. لا تضرب، اصعد فوق، اصعد فوق وإذا ضوج اصعد فوق يم خالتي وارجع. همين وإذا ضوج همين اصعد اخذ ربع من امي وارجع اشتري، وبين انتظر بابا يجي والباقي بالبيت. تنطر بابا يجي وبعدين شو؟ انتظر، من انتظر بابا من يجي الباقي بالبيت، لا بعد لا طلع ولا طبع. من يروح انا اظل اتشلب بيه، يلا بابا تاخذني لو لا وياك. هاي دائما انا يوميا من يجي الدوام، من يجي من يوم الدوام يتغدى ويكمل يريد يطلع، انا اقول له يوميا، اقول له بابا خذني وياك، ما يقبل، خليه يطلع، يقول لي شغل. هو كذب، انا اعرفه عادته بالمعرض لو بالحبيبية لو يا عمي، هاي عادته. لا يطلع الصبح الشغل يجي ياكل ويتمدد ويطلع للمعرض. انت قلت انه بيقول رايح على الشغل وبكذب عليك؟ ايه، يروح للمعرض. يروح على المعرض؟ ايه. وانت بدك تروح معه على المعرض؟ ايه، ما يخليني، ما يخليني. ما بياخدك؟ طيب ليش جيت على لبنان؟ هم انتم دازيني؟ جيت. نحن قلنا لك تعال. كم فيديو حتى بالامارات دزوا علي ما رحت. ليش ما رحت؟ الامارات خايسين، هم دزوا داعش على العراق، هم ما رحت لهم. انتوا دزيتوني ولا فيديو رحت، انتوا دزيتوني جيتكم. انت بتعرف مين داعش؟ ليه؟ مين؟ الولون، ما احنا نعرفهم صح، نعرفهم بس ما نحبهم، ما نحبهم. احنا من نخاف؟ من ابونا. احنا الجهال من نخاف؟ من ابونا ومن الله. من نخاف؟ ما حد. ما بتخاف انت؟ من ابونا ومن الله، من ابونا ومن الله. من ابونا ومن الله. ايه. برافو عليك، شاطر. لكن جيت على لبنان لانه لبنان انتوا دازين عليه وجيتوا. نحن دزينا عليك وجيت. انت هلا شو اسمه البرنامج اللي انت فيه؟ للنشر. حلو؟ ايه. حلو؟ طيب قبل شوي نانسي حكيتك. ايه. حلوة نانسي؟ جاية هاي اللي لابسة وردي. ايه.